هسه بابا ليش ما ياخذنا نمشي ويا الزوار نزور الإمام الحسين عليه السلام؟ اي الفلوس كلها موجودة. زين انت ايش قد جمعت فلوس؟ اها 10 ملايين؟ تمام. لا يبقى شغلنا مستمر ما راح يتوقف. اي فلوسك كلها موجودة وانت هم مجمع فلوسك. بابا بابا عذراء، انتم مو تشوفين عند اتصال، احكي ايش رايده؟ بابا ليش ما تاخذنا نمشي ويا مشي نزور الإمام الحسين عليه السلام؟ بابا عندي شغل هاي السنة ما اقدر امشي، شلون اوقف شغل واروح؟ اي بابا هي يومين ونرجع، كمل شغلك وما راح تخسر شيء. لا بابا ما اقدر امشي، قلت لك اخسر هواي فلوس. يلا جانا اتصال بعدين نحكي. بابا ترى زيارة الإمام الحسين هي أعظم تجارة، بس ما راح تخسر شيء. ها موسى حبيبي. حكيم الحق بنتك عذراء دعم ابو التكتيك. عذراء دعم ابو التكتيك؟ ايه. هسه وين ولك؟ ذاك الفرع. اوه في النوب الدكتور قال لي ما تصير لها شارة، بقت يم رب العالمين. الو شو تقول؟ خسرنا كل فلوسنا؟ يا الله بحق الحسين ارزقنا زيارة الحسين يا الله. بابا ما تصير زينة، خلينا نتوكل نروح نزور الإمام الحسين عليه السلام. اي بابا انا هم صرت زينة، يلا خلينا نروح نزور.